صار ساعة افتار 2000 ما مشتغل. يابا الموظفين ايش تردون؟ يابا خلونا نشتغل، راتبك 1.5 مليون، شو تريد من الله؟ شو تريد؟ زين؟ يا يعني وتقول له، يقول لك والله الراتب ما يكفي. طبعا ما يكفي، اذا انت تروح للسوق تذبه كله. هارون الرشيد ما يصرف بقده. كافي، خلونا نشتغل، خير من الله عنده. لا العالم الفقرة شو تريد؟ وانت الثاني الحجي، حجي كافي، انت كبرت، حجي الك البيت، حجي الك الفراش، كافي مللت حجي، موتتني. نريد نشتغل، اعطي مجال للشباب، رحمة ابوك ايدك، اعطي مجال للشباب، اعطي مجال، خلينا نشتغل، خلينا نشوف دربنا. وتحاكي قال لك والله شو اسمه، قال لك والله انا راجع 8 بالانجليزي من منطيني الاجازة، ادري راجع بسنتيه، هي كلها لو ما يريبو لو داتسين بحديها. كافي حجي.